الندوة الصحفية فوزي القجع كيشكر وليد الركراكي وكيهنئو على كاع داكشي اللي قدم من انجازات ومن يعني فوز ومن يعني اللي عطاه الكره المغربيه، وكذلك قدم الناخب الوطني الجديد سي محمد وهبي، واللي قدم بنفسه يعني l'assistant، premier assistant ديالو اللي هو c'est un assistant portugais. المزيد من التفاصيل اخواني اخواتي، تابعوا معنا la vidéo، ان شاء الله باذن الله نقدر نلوح لكم غدا بحول الله، غنهضروا على التفاصيل ديال التفاصيل، sinon حتى samedi ان شاء الله باذن الله. على اي، اخواني اخواتي، قولوا لي واش نتوما في les commentaires واش تبغيو تشوفوا الدراري ديال ال U20 كاينين في la coupe nationale 2026 ولا في اللائحة الموسعه اللي غيلعبوا بها يعني ماتشات amicaux جايين ابتداء من 27 مارس. ما تنساوش like، subscribe و partage، وخلونا des commentaires زوينين بحالكم يا اخوان، شجعونا، supportez-nous et merci beaucoup. راه ال live يلاه ساليتو دابا. تحياتي لكم يا اخواني اخواتي.